غالياتي حبيباتي، اهلا وسهلا في فيديو جديد. اليوم البنات جيت نشارك معكم واحد الوصفه خطيره اللي نقدروا نقولوا عليها انها اكثر من رائعه، اكثر من رائعه بحكم تجربتي معها. ما تتخلصك نهائيا من الكرش، من البطن المنتفخ اللي داير لنا عقده. حنا البنات والعيالات بصفه عامه عندهم عقده من البطن، وبالاخص العيالات اللي كيكونوا ديجا والدين. بالنسبه لي انا ما نقولش لكم البنات راه كان معقداني الكرش، وهاد الوصفه هي اللي خلصتني منها. راه ما نقولش لكم فعاله اللي نقدر نقول لكم عليها لانها خطيره. وشوفوا البنات ليفي ديالها كيبانوا على مده ديال 3 جوغ، يعني مده ديال 3 ايام كتبان النتيجه ديالها. البنات شنو هما الوصفه وشنو هما المكونات ديالها؟ هنا البنات عندي البقايا ديال الدلح البطيخ الاحمر، وانتم عارفين البطيخ الاحمر والمنافع ديالو. البقايا ديال البطيخ الاحمر يعني الدلح، غنشد هذوك القشور وغادي نقطعهم، يعني ماشي القشره كلها، غنحيد كما كتشوفوا في الفيديو، غنحيد غير داك البيض ومعاه شويه الحمر، وغادي نقطعوا طريفات صغار. والبنات اللي كيقولوا لي البطيخ تيكون غير في الصيف، نقدروا البنات دابا هذه وقيتو نستغلوا الفرصه بحال اللي غندير انا. ديروا نتوما، غناخذوا فين ما يكونوا عندنا القشور ديال الدلاح، غادي ناخذوهم وغنقيوهم بهذه الطريقه، وغنقطعوهم بتي مورسو، وغنديرهم في شي بلاستيك غذائي، ونديروا قياس اللي غنبغيو نجبدو، ونحطهم في فريجيدير يعني في الفريغو في المجمد، ونقدروا يبقاو عندنا العام كامل. البنات راه ساهل وما تيخسر ما والو، تيبقى عندك العام كامل تقدري تحتفظي به. هنايا البنات بعد ما قطعت الدلاح هكا، دوك القشور ديال الدلاح قطعتهم بهذه الطريقه، غنزيد عليهم المكون الثاني اللي هو خطير ومعروف البنات في الوصفات ديال الريجيم وفي الوصفات ديال تخسيس البطن، اللي هو الخل ديال التفاح. البنات الخل ديال التفاح نوصيكم خذوا الاوريجينال، يعني البروميان، يعني الاصلي. راه فيه الدوزيام وفيه بروميان، يعني فيه الاول والثاني. شوفوا العطار اللي كتثقوا فيه او البلاصه اللي كتبيع المواد هادو تثقوا فيهم اللي يعطيكم الاصلي. غنستعملوا 2 معالق كبار ديال الخل ديال التفاح، وغنخليهم في القشور ديال الدلاح واحد 3 سوايع. وغنجيب البنات هاد الكاس ديال مونينكس، وغناخذ النعناع اللي هو المكون الثالث اللي غيقولوا لي النعناع حقا فيه لي غاز وهادي، يعني يقدر ما يدخلش من البطن. لا البنات هذه خطا. النعناع معروف البنات في الوصفات ديال الريجيم والصحي، ومن الاحسن الا كرمتوه هو خضر كيكون حسن، ولكن بالنسبه اللي ما كيتوفرش لهم ديما النعناع، يقدروا بالنسبه للناس اللي عايشين برا او عايشين في الدول اللي ما كيقدروش يلقاو فيها النعناع، يقدروا يشدوه ويكرموه، يكون عندهم مجفف يعني يديروه في الشمس حتى يكرم، ويقدروا يحتفظوا به العام كامل، يعني ما كيوقع له حتى شي حاجه. غير هي ليفي ديال النعناع خضر، ماشي هي ليفي ديال النعناع كارم، ولكن تقدروا نعوضوه بالنعناع كارم ماشي مشكل. هنايا البنات ملي كنبغيو نستعملوه هاد الوصفه غنستعملوها في الصباح قبل الفطور. غير نفيقوا غنصايبوا بهذه الطريقه، وغنعصروا واحد الكاس وغنشربوه على الريق، والدور نص ساعه او ساعه الا ربع عاد نفطروا. هو الدور ديالو البنات راه كيسد الشهيه شويه، ما تيخليكش تاكلي مزيان، ولكن البنات راه ما نقولش لكم، راه انا اللي جربت هاد الوصفه وغنقول لكم على ليفي ديالها، ما نقدرش نوصف لكم. البنات ما تعسروش بزاف، تقولوا حقا نعسر بزاف نخلي في الثلاجه الليل، راه كيتاكسد. البنات ننصح في اي وحده تبعات هاد الوصفه دير. انا مثلا عندي مونينكس، عندي هاد الكيسان الصغار، الصباح ملي كنبغي نشربو كنستعمل وصفه كنطحنها كنشربها، في الليل عاوتاني ملي كنبغي بنفس الطريقه. ما تخليوش مطحونه البنات، راه لا فاتت عليه غير 3 سوايع كيتاكسد، يعني كيمشيو المنافع ديالو، كيمشيو الفوائد ديالو مع النعناع. مع هذه دوز عليه 3 سوايع كيتاكسد، ما كيبقاش زوين وما كيبقاش طري يعني فريش. ومن الاحسن نشربوه هكا فريش، نقادوه ونشربوه ديك الساعه.
انا دابا ملي كنبغي نستعملو الصباح كنستعمل هاد الطريقه هذه، وكنطحن عندي مونيكس هذه اللي هي معروفه، هذا الروبو اللي فيه الكيسان الصغار. فين ما كنبغي نستعملها كنقطع شويه ولا كيكون عندي ديجا مقطع في الثلاجه، وكنصايبو بنفس هاد الطريقه اللي وريتكم، وكنطحنو وكنشربو في الصباح. عاوتاني في الليل ملي كنبغي ننعس كذلك تقدروا هاد الوصفه البنات تستعملوها حتى 3 المرات في النهار على حساب الانتفاخ ديال البطن ديالكم او تراكم الدهنيات او مده ديال تراكم الدهنيات. مثلا انا عندي بزاف كنستعملها 3 مرات في النهار، كنشرب كاس قبل الفطور وكاس قبل الغداء وكاس قبل العشاء. كيحاول بحال يسد لي الشهيه شويه، ما كناكلش بزاف، وميمطون كيساعد على الهضم وكيساعد على التخلص من الزوائد البنات، الزوائد ديال الدهنيات. وكنتمنى تجربوا الوصفه، وإلا عجباتكم ما تنسونيش من لي لايك البنات، وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوش توصلوا لعدد اكبر من اللايكات باش تعملوا فائده وبارطاجيو في مواقع التواصل الاجتماعي ومع الاهل ومع الاحباب. واللي عجبته الوصفه وجربها يخلي لي كومونتير يكون زوين، يقول لي على لي في ديال الوصفه. وشكرا لكم البنات على التتبع وعلى النصائح، وتسناو فيديوهات جداد وتسناو وصفات جداد اللي غيكونوا اكثر من رائعين. وخليتكم في حفظ الله ورعايته. مع السلامه يا بنات، الى فيديو قادم ان شاء الله. باي باي.